تقريبا ما سبتش ابره نضاره واحده الا وجربتها. وانا النهارده جايه انقلك بكل شفافيه ايه احسن ابره نضاره انا جربتها لحد دلوقتي. عارفه ايه احلى حاجه فيهم؟ ولا واحده. انا خايفه اكون خيبت املك، بس عايزه اقول لك ان ابره النضاره والله العظيم ولا ليها اي 30 لازمه. اول حاجه اتفقنا ان النضاره الحقيقيه بتبدا من جوه قبل بره. اتاكدي الاول ان كل حاجه عندك مظبوطه، سواء الحديد او سواء الفيتامين دي بتاعك. تاني حاجه اتكلمت عنها قبل كده وهي كانت عامله ضجه، تجيبي يا ست الكل منتج اصلا مخصص ان هو يعمل لك شد ونضاره للبشره، ودي شهاده قدام ربنا والله المنتج ده من قلبي يستاهل. هتجيبي المنتج ده من بيت الزيت، لمسه لشد ونضاره البشره. قلت لكم عليه قبل كده وهرجع لكم عليه تاني ان هو فعلا يستاهل، عشان فيه المر وفيه لبان الذكر. كل يوم هتحطيه على وشك. عايزه تحطيه لوحده من غير الجواشاه قلت لكم عليه قبل كده انت حره، عايزه تحطيه مع الجواشاه يبقى خير وبركه. منتج لمسه من بيت الزيت لشد ونضاره البشره، هو ده الوحيد اللي اثبت جدارته. لسه بتتسالي انا ازاي عندي 31 سنه وهتم 32 سنه ولسه ما شاء الله بشرتي مش باين عليها اي حاجه؟ فوالله عايزه اقول لك ان لمسه شد ونضاره البشره هو السبب. سلام يا مزه قلبي.